المؤمن الذي يعظم الله يعظم ما عظم الله سبحانه، والله عز وجل عظم هذه الليالي. كيف عرفت؟ لأنه سبحانه أقسم بها، فقال سبحانه: والفجر وليال عشر. والليالي العشر في القسم في سورة الفجر هي على الأصح والأرجح من أقوال أئمة التفسير سلفا وخلفا هي 10 ذي الحجة. هذا زمان فاضل عظيم أقسم الله تعالى به، فما الذي ينبغي لنا أن نتعلمه، أن نفيده من ذلك؟ حسبك أن تعظم ما عظم الله. هذه الأيام ليست كسائر أيام العام عند الله، فهل يليق بها أن تكون عندي وعندك كسائر أيام العام؟ يعني الليلة هذه ليلة الأول من ذي الحجة هي ليست كالبارحة. أخبرني ماذا فعلت البارحة؟ صليت العشاء وأوترت وصليت شيئا من الليل وقرأت القرآن وذكرت الله وحمدته سبحانه، لكن الليلة لا ينبغي أن تكون كالبارحة ولا كالتي قبلها، لأنها ليست كذلك عند الله، فلا ينبغي أن تكون عندي وعندك كسائر أيام العام.